اتري يحس كسر، ما فوق احساس، ما فوق شعور، ما بتعرف تتجلعن. قالت تجلع زغارة النيك، تجلع قالوا زغارة النيك، ما بتعرف تجلعوا. راقدين مع رجال زي الجنازات، لانه ما بقى في وجع، شايلين بس زهلة ولبان. لانه اتعلمتوا النيك في حدائق، نيك في الوطن، نيك وين، نيك في دار الثلاجة، نيك في راس ترابيس. يا اخي نحن نيكنا محترم، حاجة بيطفوا الانوار كله. ربنا قال لو ابتديتوا انستروا. أنينا حقنا بنقفل الانوار، والله لو نور بقى. وحس اسرائيليين كده، شفت اسرائيليين الواحد ده طبيعتهم زي حقنا، تطفي الانوار. كان في انت بتقفله عشان ربنا ادانا لو نستره، ده بينك وبين رايلك وربنا، ده حاجة بيستره. لكن حقكم بس تقعدوا في ليه يا اخي تفتحوا كرانكم لكل زول؟ ربنا قال لك راجل الواحد ده يكفي يا اخي، ده قسمتك وربنا اداك له، حتى لو ما عنده زب قول يا اخي عنده. قول له يا اخي عفشنا شوية واوضتنا وسيع، عفشنا شوية واوضتنا وسيع، معناه كان زبه صغير، معناه كسك وسيع، معناه زبه ما صغير، انت اللي وسعتي، انت اللي وسعتي، هو زبه ما صغير، انت اللي وسعتي. المرة اللي بيقول والله انا ده ليلة زب كبير ده ما مرة، المرة اللي بيقول انا ده ليلة زب كبير ده ما مرة، ده مرة اتوسعت، لانه ما لاقين لها مكان. النوع الرجال اللي حقهم متوسط ده لما نيجي يدخلوا حقهم زي الخشوا البحر قاعدين يقوموا جب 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 جب، ها يلا الكوس يرطن انجليزي وفرنسي، ها ليه يا اخي ما ده؟ نحن دايرين كوس الزب يخش خاتم صوت، خاتم صوت، ها الى الرد اساله اقول لها ادينا بطاقتك، بطاقتك اتنتومه يخش احي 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 نار حرقني، ها تجلى يا يوم تعمل بك بفراشه، احي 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 احي. ده يا هو الشغل هنا، ده يا خدمة النظامية هنا. ها الزب يخش بسيسي سيسي، ها راسه كان خشه تاني بعد ده دايرين يشحموا بفاصلين ولا يشحموا بسمسم او ببزاق. ها ده يا هو النيك هنا. لما الراجل ينيق يكون عرقان، الراجل ينيق لما يتطرع، لما نقول الراجل لما يبوسك في راسك هنا معناه لقت حدث النيك. لكن انتوا بنيكوكم يا بنات الردمية ويقلبوا ظهركم ليكم. انت لو لقيت راجل بنيكو يقلب ظهره معناه الكوز ما عجبه، الكوز ما عجبه. علمت يا يوم يومين ديل، ها نيك الكفار، ها ترضوا الزبوب كده يا يوم تخطوه في خشمكم نمن بجنبات تنك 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 تنك، تقعد تقلبوا زي صفا صابون راس الزب تك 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 تك، تعملوا بها رج في خشمكم، ها تعملوا بها حوايج بينكم. يخص على النيك الزيرة بري خشمي ده خطوة لي بوزة.